ميزة خاصة اللي عندنا احنا الطلبة نعاونوهم ال maximum. d'ailleurs لازم كي يجوا ما نقولوا لهمش وبلا ما نحرجوهم، بلا ما نقولوا لهم، احنا دائما نقصوا لهم في le prix par rapport للناس واحد اخرين، دائما نقصوا لهم في le prix. d'ailleurs شحال من خطره يجوا الناس لهنا يلقاو طلبه قاعدين ياكلوا يعرفوهم، يجوا يخلصوا لهم l'addition تاعهم بلا ما يعرفوهم. وهاد الحاجة احنا الطلبة شغل ميزة خاصة، شحال من خطره نعاونوهم بلا من شغل نحكوا لهم واش درنا واش ما درنا. d'ailleurs normalement هاد العفسة ما نحكوهاش، mais شغل كي جات الفرصة برك تكلمنا على هذا الشيء. طلبه حاجة خاصة، ماشي غير ما عندنا هنا في المطعم، كاين تجار كبار يجوا عندنا لهنا يشوفوا طلبه يجوا يوصونا عليهم، يخلصوا ماكلتهم، يوصونا عليهم شحال من خطره. طلبه شغل ميزة خاصة.